طبعا دا اصور لكم شلون خليتها وشلون وقعت. كان اختي تدق علي، دمرتها للسناب. بس شوفوا، تشوفون شلون حركة بسيطة. خلي اخليكم بالجهة الثانية حتى تفتهمون شنو صار. تشوفون هنا هيجي اكو سحبة بسيطة صغيرونة، تبين وما تبين. انا هيجي احب اخلي الرموش. تشوفوها، هي هيجي تجي وبطرفها بيها لاصق، okay؟ باعوا الثاني. طبعا ما اسيطر باليسرى. حبيبي ما عرفت حتى أنا باليسرى ما اعرف اسوي كل شي. لا، هاي شوية نازلة، خلي اشيلها، اخليها شوية فوق. غربة قلبي فيك. بالايد اليسرى ما ادبر شي. تشوفون هيك شي بسيط، يمكن الواحد اذا يشوفك ما يفرق. انا هيك احب البس العدسة اللي ما تبين، احب اخلي ال extension اللي ما يبين، احب اخلي الرمش اللي ما يبين. حلوة الفكرة مال الرمش هذا، حلوة انه ما مبين مخلية اي شي. okay، انا احاول اشلعها حتى خاف تفكر توقع. ابد، ثابتة، ما تروح نهائي او ما توقع. اذا تحبين تسحبين بعد اكثر طبعا.